السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد، فيديو في قناتي وقناتكم وصفات نيت مع اسماء. اليوم جيت نشارك معكم البنات، كنت شاركت معكم قبل خرجه هضرت فيها ديال البادية. اليوم نصبنا فيها الطاجين والطاجين على الفاخر. كنتمنى الفيديو يعجبكم وما تبخلوش عليا ب les لايكات ديالكم والتعليق ديالكم الزوينة، واللي ما تابوناش معايا يتابونا معايا، هذا فضلا وليس امرا. كما كتشوفوا البنات، الوالد ديالي هو اللي نصب لينا الطويجين على الفاخر، الله يخليه ليا والله يطول ليا في عمره. كما كتشوفوا دار الزيت ودار البصله، دار عليها اللحم ودار عليها القزبور. دابا غادي يخليه حتى يتشحر. تبعوا معايا الطريقة ديال الطاجين على الفاخر. دار هذه العطريه مخلطه كاملة، الملحة، البزار، يعني كيديرها ليك، كيدير داكشي اللي بغيتي فيها نتيا. دابا راه دار العطريه وغادي نخلي الطاجين ديالنا حتى يتقلى ومن بعد تيتشحر كل واحد شنو كيقول. المهم تيتشحر اللحم ديالنا مزيان، ومن بعد غادي يضيف البصله من الفوق وغادي يضيف الخضرة. المهم نخليكم تشاهدوا الفيديو حتى الاخر.